اذا كارثة بكل ما تحمله الكلمة المعنى. نجحوا جوج ولا حسب معايا. غادي نجي انا وغادي نقوم بتنزيل بنك الاسئلة الجديد، وغادي نجي وغادي نلقى كان عندي قبل ما يتنزل هذا بنك الاسئلة الجديد كانت عندي نسبه نجاح 90 99%، اضعف الايمان كتكون عندي 85% ديال النجاح. اذا الناس كتلقاهم دوزوا البارح عندنا 90% ديال النجاح، جاو دوزوا اليوم le 25 الاثنين، يعني دوزوا الاثنين le 25، شحال لقينا؟ لقينا 2% ديال النجاح. نتفاجأ انه كل شيء خارج ساخط، كنت كنتسنى صاحبي يخرج ساخط، كنتفاجئ بان كل شيء خارج مغير، كل شيء خارج مقلق. كنسول كنلقى بانهم تطبق عليهم النظام الجديد. كتحفظ باش تجي دوز ديك ال permis ديالك وتشدو وتمشي بحالك. جاي حاطين لك دري صغير اللور في الطوموبيل، قال لك هذا ملي دير كصيده الله يستر واش يمكن له ياكلها في راسو ولا في كرشو ولا في صدرو، باش غادي تعرف واش انت طبيب. تغييرات جديدة تطال امتحان رخصة السياقة في المغرب حسب معطيات من مصادر مهنية، فإن نسبة السقوط في امتحان رخصة السياقة بلغ 100% بعض المدن المغربية على غرار برشيد والقنيطرة والمحمدية والصويرة ورزازات وخريبكة، فيما لم يتجاوز عدد الناجحين في بعض المدن الأخرى مترشحا أو مترشحين. مداولات الاجتماعات التي تم عقدها مع الوكالة الوطنية للسلامة الطرقية كان قد أتفق خلالها على الرفع من أسئلة الامتحان من 600 إلى 1000، لكن مع تنزيلها بشكل تدريجي، كما تم الاتفاق على إلغاء الأسئلة التي يرسب فيها أو ينجح فيها المترشحون بكثرة وتعويضها بأخرى، غير أننا فوجئنا بنسبة الرسوب هذه التي كانت غير متوقعة وتنطوي على آثار سلبية بالنسبة لمدارس السياقة بالمغرب.